ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيب قلوبنا ومولانا فقد قال الله تعالى في شان حبيبه وَمَحْبُوبِهِ آمرا وآمرا إن الله وملائكته يسلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اهل سيدنا مولانا ऐ लै लै न प्राणर नबी आमादर के छारिया किलब होई बे अपनी चाड़ा ए दुनियाए बाचिया अल्लाहुम्मा مولانا محمد صلاة يا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله عليكم يا رسول الله انظروا الدنيا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله عليكم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركه بسم الله الرحمن الرحيم والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما وقال ايضا رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي فاغفر لها انه هو الغفور الرحيم وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في شأن أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين" وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال بكر بن عبد الله ان ابا بكر لم يفضل الناس ان ابا بكر لم يفضل الناس بانه كان اكثرهم صلاه وصوما انما فضلهم بشيء كان في قلبه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين